حمده اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ علينا به النعم وادفع عنا به النقم برحمتك يا أرحم الراحمين وبمنك وكرمك وجودك يا أجود الأجودين اللهم هذه أكفنا أكف الضراعة رفعت إليك فلا تردنا خائبين لا تردنا خائبين نسألك اللهم في هذه الليلة المباركة في هذا المسجد المبارك نسألك سؤالا واحدا نسألك ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته نسألك اللهم ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مسحورا إلا فككت سحره ولا معيونا إلا شفيته ولا محسودا إلا شفيته ولا طالبا للعلم إلا وفقته ولا غائبا إلا رددته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين
اللهم آمنا في أوطاننا واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا واحفظنا واحفظ أهلنا وأحبتنا وعلماءنا ومشايخنا ولكل من له حق علينا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وأدخلنا الجنة برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم كل إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم كل إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم اللهم كن لهم سندا ونصيرا وعونا وظهيرا. اللهم اغفر لنا تقصيرنا نحوهم اللهم اغفر لنا تقصيرنا نحوهم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا كريم يا عظيم يا حليم يا رحمن الدنيا والآخرة يا غفار السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا جهدنا وعليك التكلان. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.